أن تكون تطوير لمشروعات حكومية قديمة مثلا السكك الحديدية في مصر. هو مشروع قديم ولكنه يحتاج إلى تطوير كبير جدا. يمكن السكوك أن تشارك فيه بقوة، لأن هذه المشروعات تحتاج إلى تكلفة عالية جدا. أيضا الدكتور حسين أشار إلى أن من المشروعات المهمة اللي احنا يجب أن تمولها السكوك مثلا مشروع إنشاء صوامع الغلال. نعم. اللي هي الأزمة الرئيسية للقمح، اللي احنا ما بنقدرش نحتفظ، بيبقى عندنا إنتاج وفير أثناء موسم الحصاد، لكن لقلة الصوامع المجهزة تجهيزا علميا نعم. ما بنقدرش نحتفظ بالكمية اللي ممكن تكفينا. فهو طرح قال إن السكوك ممكن تكون عامل أو ممول مهم جدا لإنشاء صوامع عملاقة تستطيع أن مع الوقت في خلال 5 سنين إن هي يبقى عندنا اكتفاء ذاتي من القمح. من يطرح المشروعات؟ يعني من يطرح المشروعات؟ من يقوم بطرح هذه المشروعات بطريقة السكوك؟ هل الحكومة يريد تقوم بذلك أم سيتاح الأمر للقطاع الخاص أن يشارك؟ هو الاثنان، يعني هو الحكومة ستطرح مشروعات كبرى طبعا وستطرحها وستتيح الفرصة للسكوك، وكذلك السكوك يمكن أن تساهم في المشروعات الخاصة في القطاع الخاص أيضا. كان من التعليق يعني على الرأي ده قال إن مشكلة السكوك أو ممكن يجي معوق شديد جدا، وهو عدم دراسة المشروعات دراسة وافية على مستوى عالي جدا من الدراسة العلمية. لأن ممكن أنت تدخل في مشروع كبير وضخم جدا، وبسبب سوء الدراسة أو مفيش دراسة كافية أو وافية أو بها بعض الأخطاء تفشل، وبالتالي سيخسر المستقين على هذه السكوك وستخسر الدولة كثيرا. فهو يعني نوه إلى أن يجب أن نراعي الدقة في اختيار المشروعات جدا. يجب أن تبتعد إدارة هذه المشروعات تبتعد تماما عن أصحاب السكوك أنفسهم.